السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رانا وين؟ في مراكش، رحنا للمغرب نشوفوا ال Coupe d'Afrique. وفي هذا la vidéo نعطيكم plus d'informations على اي واحد حاب يجي للمغرب، que ce soit يجي سياحة ولا يجي باش يشوف ال Coupe d'Afrique في المباريات القادمين. انا مش نطول هنا، نشوف quelques matchs برك ان شاء الله ونرجع، ولكن قلت je profite ندير لكم هاد la vidéo ونحكيو ensemble واش كاين واش ما كانش. donc كيما تشوفوا راني غير هذا وين وصلت مدقدق، ضربت فيها بيتزا في الطريق باش نقدر نتعشى بها، parce que صار لي واحد المشكل في l'aéroport اللي نحكيه لكم بعديك في هاد la vidéo. فيما يخص la chambre، كيما قاعد تشوفوا c'est un guest house، معناها chambre متواضعه، سقمتنا 127 اورو. صراحة تكفي الواحد surtout كي يقعد وحده، donc حاجة متواضعة تقدر تسكن فيها، عندك toilette par contre partagée. بدينا la journée تاعنا بفطور traditionnel style تاع المغرب، عظام زيت زيتونة وكاس اتاي، donc نفتحو به la journée تاعنا ونتوكلوا على ربي نروحو نديكوفريو la ville. بعد كملنا directement رحنا لل centre-ville. انا ال guest house اللي كريتو جاي في centre-ville، خرجنا ندورو نضربو فيها تحويسه خفيفة ظريفة. باش نعطيكم شوية الاسعار باش تكون عندكم نظره على ال coût de vie هنا في المغرب. هذاك الفطور اللي شفتوه خفيف ظريف سقام لي 28 درهم، معناها 2 اورو 80. تجي تكومباريها مع اوروبا يبان لك رخيص، كي تكومباريه مع الجزائر يبان لك غالي باعتبار زوج كعبات عظام مقليين في زيت الزيتونه مع كاس اتاي. ولكن هذا هي الاحوال الاقتصادية في المغرب. donc هذه هي l'impression الاولى اللي جاتني انا، وهذا هو انا واش قدرت نفهم à travers soit les frais باش كريت ولا aussi les frais باش فطرت الصباح. donc مراكش صباح ربي كيما قاعد تشوفوا البرد يقطع خوتي، ما يقولكش شيء صحراء ومش صحراء، ولكن جيت في هاد la période تاع ديسمبر درجه الحرارة في الشتاء راهي entre 4 و 6 degrés، وفي النهار راهي entre 7 8 حتى ل 10 degrés، وساعات كتطلع لنا الشمس توصل حتى ل 15 16. donc نقدروا نقولوا باللي في النهار اذا كانت كاينه الشمس الاجواء راهو معتدلة، ولا اذا ما كانتش كاينه الشمس كيما الوضع اللي قاعد تشوفوا فيه دركا راهو البرد يقطع خوتي. donc هذه هي la période تاعها، نقدروا نقولوا c'est décembre، c'est شتا، que demande le peuple. الناس اللي فيزيتات المدينة تاع اشبيليا ولا Séville في l'Espagne راح تعطيك la même impression كي ديالنا لمراكش، باعتبار انه البنايات حمر عندهم حتى هما architecture صراحة riche، malgré bien sûr يختلفوا بين l'architecture تاع اشبيليا و l'architecture تاع مراكش، و les deux جايين plats. donc عندك ما تمشي وامشي خويا ما تكسرش راسك خلاص في transport. donc هنا vrai دير cardio تتمتع خويا ب l'architecture، معناها اطلق رجليك اطلق رجليك ورخف روحك، donc امورك لوز. bon انا كيما كان الحال كنت نخرج خوتي الصباح ندير فيها فطور، نبقى ندور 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 هكاك شغل ما عندي حتى plan، ما نشوف ال map لا والو، من زنقه لزنقه حتى نغرب. كل ما نغرب ندير pause café ولا ندير حاجة ناكلها خفيفة، نزيد نكمل نمشي وهكا حتى بحداك الجامع كيما نقولوا كي يدن الاذان تقدر تروح تصلي تبرد روحك، حاشاك حاب تستريح تستريح et cetera. donc ما عندك ما يخصك، يعني صراحة الحياة جميلة. ما تشوفوش هذا الجو حاليا راهو vrai بارد والجو راهو مغيم، ولكن راهي la journée في ال fin de journée و juste la journée d'après طلعت علينا الشمس والحمد لله، عقبنا des moments magnifiques. donc كما قلت لكم كنت قاعد نمشي غير spontané، ما عنديش plan، قاعد غير نحوس في la ville تاع مراكش. خرجت في هذا البلاصة لقيت فيها بزاف les touristes داخلين، ظهرت معلم سياحي كما قاعدين نشوفوا لهنا، تلقاو les frais عندك 10 ولا 100 درهم les étrangers و50 درهم للمغاربة. انا رحت عند المدام حبيت نطونتي باش نقولها est-ce que ندي تاع المغاربة ولا تاع les étrangers، بان قربعتني ب 100 درهم. لازم نحلوا 100 درهم اللي خلصناها نديروها بالنسبة لهم، يقولوا لناش من بعد تصور. قلت لها est-ce que انا نخلص étranger ولا نخلص local؟ يبان قالت لي étranger. المشكل اللي صار في l'aéroport اللي بسبته تعطلت، قعدت presque 2 heures وانا محتجز في l'aéroport، وبعثوني جماعة ال departure كانوا زعما حيرجعوني parce que صرا لي واحد المشكل في l'autorisation. كيما على بالكم ال période هذه تاع ال Coupe d'Afrique المغرب دار autorisation لازمك دومونديها à travers l'application يلا، و l'application يلا هذه دارتها aussi الكاف مع le gouvernement تاع المروك باش يقدروا يورغانيزيو هاد l'événement تاع الكان، وبالتالي اي واحد حاب يجي لهنا لازم يطلب autorisation électronique. يدير les يطلبوا عليك les réservations d'hôtel، billet aller-retour، les trois fiches de paie، relevé compte bancaire، كيما اي فيزا. ويديروا traitement dossier، بعديك يعطيوك الفيزا تقدر تدخل بها للمغرب. الفيزا اللي عطاونا la majorité ولا تاعنا الكل، la validité تاعها تكون حتى تفض la Coupe d'Afrique، معناها حتى جونفي 2029 je pense. هذا واش مكتوبة في l'autorisation. par contre انا كي عد داخل راح ضرب خونا في ال système، قال لي l'autorisation تاعك راهي ميته. المشكل يصرى لي انا parce que انا درت هذوم les démarches dès le début، مع الاول خلاه كنت intéressé اني نجي نشوف ال Coupe d'Afrique في المغرب. ما سمعت انه المغرب راح يدير ال Coupe d'Afrique، بديت في les démarches تاعي، donc كنت انا من الاوائل، وبالتالي je pense qu'il y avait un problème. بعديك بالك ريقلاوه وانايا j'étais impacté مع الناس الاولين، donc كان عندهم مشكل في ال système. هو في ال système يشوف باللي l'autorisation عندها 60 يوم، donc راهي ماتت، وانا في الورقة تاعي مكتوبة حتى جونفي باش تموت. donc بقينا في مد وجزر، يديو فيا من bureau ل bureau، ادخل عند فلان وعلان. en fin de compte دومونداو عليا des preuves باللي انا راني درت les démarches صحاح. les preuves هذوما كانت ال Fan ID. كيما على بالكم كي دير les démarches في l'application تاع يلا يعطيوك Fan ID اللي بيه تقدر تشري les tickets تاع البالون، وتقدر aussi تدخل به لل fan zone ولا تدخل تشوف les événements متعلقين بالكان الكل، plus les tickets تاع البالون. وكما كان الحال نعتلو هذوما الكل، وباش قدر خونا يقنع ويفهم بلي انا راني درت démarches correctement، المشكل راهو من عندهم. الحمد لله، صراحة التعامل تاعهم كان vraiment محترم، حطوني فوق راسهم. صراحة ما كان حتى مشكل، que ce soit من عند la police تاع l'aéroport ولا la police ديال برا ولا حتى من عند الشعب المغربي. jusqu'à maintenant الحمد لله نقدر نقولوا 5 sur 5. صراحة راهم كيما خاوتنا والتعامل تاعهم كان فوق المحترم، malgré y avait هذا problème نطمنوا فيه، يقولوا لي ما تخافش، دوك نحاولوا ان شاء الله نريقليوها. وكان يعني مفاهمه بيناتنا، والحمد لله fin de compte تريقلات الامور وكاشاو لي ال passeport تاعي تاع الدخول ودخلنا officiellement للمغرب. وهذه اللقطات اللي كنت قاعد تشوف فيها، واحد يقعد قاعد يحوس وحده، ما كانش لي يصورو، يحط فيديو ويروح يبدا يبوزي ليه باش من بعد يدي منها des captures اللي يقدر يدير بهم des photos، des souvenirs. donc هذه juste باش ما تقولش شبيه السيد مهبول اللي واقف وحده وقاعد يبوزي. نبدا خفيف على ال palace اللي قاعدين نشوفوا فيه، هذا اسمه الباهية، تم تشييده في 1866، donc القرن 19، واللي يسكن فيه كان اسمه السي موسى، ومن بعد توارثوا عليه ولده اللي اسمه با احمد، وفيه 150 غرفة. وكان bien sûr الاسم تاعو جاء اسمه باهية، قال لك تكريما للزوجة تاعو، زعما الجميلة، beautiful بالانجليزية. donc هذا يعطيك entre parenthèses une idée على l'architecture اللي كانت في المغرب في هذيك الفترة تاع 19، القرن 19. كما قاعدين نشوفوا architecture riche، فيها بزاف المقرنصات، هذوما الحوايج inspirés من نقدروا نقولوا بعد، ولا مش inspirés، ولكن l'architecture تاع الاندلس من بعد تنسبيرات منهم، باعتبار انه الاندلس جابوها ولا الناس اللي راحوا بناو في الاندلس هما ناس تاع شمال افريقيا اللي كانوا من تونس والجزائر والمغرب. donc هذه entre parenthèses كان c'est un symbole تاع قوه، تاع حضاره، تاع architecture اللي كانت في هذيك الحقبه. لهنايا لقيت واحد الاخت مدايره musée في نفس القصر. صراحة عطاوها هذه الغرفه، حاطه فيها des œuvres d'art تاعها. كيما قاعدين نشوفوا هذوك les tableaux، chaque tableau عنده QR code، تقدر تسكانيه تشوف les prix، ولا راك intéressé تقدر تشري. روماركيت باللي كاين partie فيها les travaux، كيما قاعدين نشوفوا la partie هذيك وين كاين ال bâche الازرق، قاعدين يديروا في des travaux de restauration. donc ما كانتش احسن وقت انك تجي تزوروا فيها، ولكن صراحة تمتعت انايا، ونقدر نكون باللي حللت هذيك ال 100 درهم ولا ال 10 اورو اللي صرفتها في هاد la visite، malgré كاين الغاشي حاب حتى كنت حاب تصور. شو تقرا تشوف في الكاميرا. Donc صراحة تستاهل، surtout الناس اللي راهم intéressés ب l'architecture. بالنسبة ليا ça vaut le coup، ننصحكم انكم ديروا هاد la visite وتتمتعوا في الجداريات، تتمتعوا في les détails. donc عندكم ما تشوفوا، صراحة نقدروا نقولوا باللي متعة بصرية في هدايا القصر. فضت la visite تاعنا، وكما قاعدين نشوفوا دخلنا الوقت السماء كانت مسحبه وكان البرد يقتل. خرجنا الحمد لله السماء زرقاء والعصافير تزقزق، donc c'est le meilleur moment انا نديرو une petite promenade نشوفوا فيها la ville. كما قلت لكم انا le principe تاعي نوض صباح نفطر. نهز روحي ونبدا ننطلق نمشي نديكوفري spontané، ما عندي ni Google Maps ni والو. كي نغرب نحبس ناكل ولا نضرب قهوة et après نكمل المسيرة تاعي. هذايا c'est deuxième immeuble اللي مشهور لهنا ولا édifice اللي مشهور في مراكش. انا ما حبيتش ندخلو لاني déjà صرفت في هذاك، بالنسبة لي c'était suffisant. حتى كي شفت les photos في Google Maps ولا تاع الناس اللي فيزيتاو هدايا، هذا يعتبر اقدم من الاول، donc بقى c'est que des ruines في l'intérieur. donc بالنسبة لي c'est pas intéressant كيما الاخر. كل واحد وخاوتي وش يحب. donc انا بالنسبة لي كان ماهوش une priorité. وهذا القصر اسمه البديع كما قاعدين نشوفوا، وحاطين هنا quelques informations عليه. اللي راهو intéressé كي يجي لمراكش ممكن هنا يقدر يجي يزور وتشري ticket. je pense ça coûte la même chose، je suis pas sûr، mais je pense c'est 10 euros، donc c'est 100 درهم الا كنتي étranger. après دفعت على قهوه، لقيت هذه القهوة مع شط الطريق كيما قاعدين نشوفوا خوتي، style عربي كيما القهاوي تاعنا في البلاد. donc قهوة كحلة وقرعه ما وقاعدة مع الطريق تشوف الرايح واللي جاي. صراحة حسيت فيها شوية ب la nostalgie، surtout الناس اللي عايشين في l'étranger ممكن يفهموا واش قاعد نقول. donc des petites pauses café ومن بعد كملنا الطريق تاعنا، وصلنا لهاد الجامع كيما قاعدين نشوفوا. هاد ال jardin راهو juste en face للجامع، والجامع معروف ما يحتاجش وصف، هو جامع الكتبية. donc إذا كتبتي مراكش أول فوتو تخرج لك هي تاع الجامع ولا تاع المنارة تاع الجامع هذا. الحمد لله أنا كان عندي الحظ أني قدرت نصلي فيه، صليت فيه ظهر وعصر وحتى مغرب، حتى الإمام تاعو يقرأ صراحة بطريقة مميزة. donc إلا جيتو فيزيتيو مراكش، اغتنموا الفرصة وروحوا صليوا فيه، بالنسبة ليا ça vaut vraiment le coup. ومن بعد انا كملت طريقي، j'étais juste en train كيما قلت لكم قاعد نديكوفري، راني ماشي لهنايا كيما قاعدين نشوفوا طرق اعراض، طرق خضر على اليمين وعلى اليسار مع الشمس والسماء زرقاء، وصراحة تعطيك l'ambition، تزيدك تحسن لك من ال moral تاعك. donc تمشي لهنا كيما قلت لكم طريق plat، امشي خويا على قد ما تمد رجليك، طريق ما تفضش. كيما على بالكم السبه تاع الحضور تاعنا بالمغرب هي باش نشوفوا كاس افريقيا او الكان. donc مراكش ما فيهاش المنتخب الوطني، je sais pas المنتخبات اللي فيها، je pense غير المنتخبات الافريقية، ولكن كاينه منطقة اللي اسمها ال fan zone. كيما قاعدين نشوفوا لهنا مزيانين ال rond-point ب les drapeaux تاع les pays مشاركين في الكان، مدايرين شوية ambiance تحس باللي كاين الاجواء تاع الكان. وهذه المنطقة اللي راح نجيبكم تزوروها هي ال fan zone. هنا هم دايرين وحده كبيرة فيها AFCON 2025، وال fan zone هي منطقة المشجعين. اذا كنت انت واحد عندك ال fan ID، معناها درت les démarches تاعك باش تجي تشوف ال Coupe d'Afrique في المغرب، تقدر تدخل هذوما les fan zones كل gratuit وتستفاد منهم. l'avantage اللي فيهم انك تقدر تشوف فيهم المباريات تاع كاس افريقيا كل في grand écran مع ambiance تاع الناس اللي تما les supporters et cetera قاعدين نشوفوا فيهم ورايا. plus que ça عندك pas mal d'activités يديروهم باش يخلقوا نوع من الاجواء التنافسية واجواء تاع الكان en général. الوقت اللي جيت فيه انا لقيتهم مازالوا في les travaux، malgré c'était اليوم ال jour de l'ouverture تاع الكان، je pense كان un petit retard. ولكن كما قاعدين نشوفوا عندك بلايص تقدر تاكل، بلايص تقدر تقعد، معناها حتى لهيه، يبيعوا des snacks fast food et cetera. كاين فيه حتى جامع، parce que بعديكا دوك نعطي لكم vite fait تشوفوا لهنايا في هذا ال panneau. هنا عندك presque الحوايج اللي كاينين الكل، كاين حتى مسجد كما قاعدين تشوفوا. عندك منطقة الشركاء الرسميون، منطقة وين يبيعوا حوايج تقليدية، donc بلاصة تاع les jeux pour des enfants، صراحة حاجة مميزة. وهذا الشيء اللي قاعدين نشوفوا فيه كل les édifices هذوما كل، داروهم ومن بعد c'est flexible، donc يركبوهم دركا باش يديروا هذه التظاهرة ومن بعد يديمونطيوهم وينحيوهم كيما يديروا partout. حتى في بلادنا درنا la même chose، كي عندنا التظاهرات في هذوما الاوقات نخدموا هذوما الحوايج هذوما اللي سيرفيو événement معين ومن بعد نديمونطيهم ما يبقاوش قاعدين طول. لهنا مدايرين صراحة عجبني aussi هذا الديكور، حاطين les drapeaux تاع البلدان المشاركة في كأس افريقيا، كل العالم تاعنا راهو لهيه يرفرف، وحاطين العلم تاع المغرب يتعاود في جميع الصفوف في النص. Donc بعد الزيارة تاعي الخفيفة لمنطقه ال fan zone باش نديكوفريوها، رجعت الجامع الكتبيه باش نستمتعوا بهذم الاجواء قاعدين تشوفوا فيهم. عندك هنايا un petit jardin تقدر تقعد فيه، الناس قاعدين يبيعوا à droite à gauche في des souvenirs، حوايج traditionnelles. كيما على بالكم البلايص هذوما touristiques ولا touristic spots، تلقى généralement الناس فيهم يغتنموا الفرصة باش يبيعوا حوايج، que ce soit traditionnelles ولا حوايج اللي تقدر تشريها comme souvenir ل la visite تاعك. الاجواء مليحه، surtout دركا الوقت اللي انا جيت فيه ديسمبر، ما لقيتش الصراحة الغاشي بزاف plus que ça. La période تاع الصباح كي تروح تمشي ما تلقاش donc الغاشي، تمشي à l'aise، تتخلوى، عندك الجو مليح، قاعد découvrir، donc شي ما يخص. هذا l'édifice تشوفوا فيه اسمه جامع الكتبية. الاسم كتبية جاي من زعما جماعة اللي تبيع الكتب، معناها booksellers ب l'anglais. هذا اقدم جامع واكبر جامع واشهر جامع لهنا تقدر تقول في المغرب، يرجع للحقبة 1100، معناها للقرن 12، وتخدم architecture صراحة très riche، واللي بنها inspirات من بعديك جيرالدا اللي في الاسبان. الناس اللي راحت للاسبان وزارت الاندلس يعرفوا جيرالدا، نفس ال minaret اللي تنسبيرات من هذا الجامع، وطول تاع ال minaret 77 متر. كنت قاعد نمشي spontané، طحت في هدايا spot في واحدة من الزنقات. صراحة عجبني الديكور، باعتباري انا في هدايا رانا في نفس ال mood هدايا تاع الديكور قديم وبنايات هذوما اللي متنسبيريين من الحقبة تاعنا احنا تاع بكري. قلت وعلاش لا نقعدوا وقت غدا، خلينا نتغدى. Donc ضربنا فيها غدا خفيف ظريف لهنايا في هذه المنطقة، وقلت نبارطاجيه معاكم puisque سنعطيكم les informations. حاجة واحده، هذا يعتبر spot تاع les touristes، donc les prix راهم شوية غاليين par rapport انك تروح تاكل في بلاصة واحدة اخرى ولا تاكل في بلاصة شعبيه. ولكن واحد كي راح يفيزيتي بلاصة pour la première fois، صراحة تستاهل انك تقلش روحك خطره، مش معناها دائما دير une exception باش juste découvrir هذو من البلايص touristiques، parce que هذا يعتبر من بين البلايص اللي نهضروا عليهم حتى les influenceurs اللي يجيو لمراكش. Donc خوك طلب فيها حريره وبوراك، تقول انت على ما كيتيش طاجين رايح للمغرب كل طواجن. خويا نفحت لي على حريره وبوراك، je sais pas، حبيت ندير رمضان قبل الوقت. هاي الدقله كاينه والزلابيه كاينه اللي يسميوهم الشباكيه. هذه الحريره جماعة الغرب يعرفوها، حنا جماعة الشرق حنا نديرو الشوربه، donc c'est différents styles، différents types. ولكن لهنا الحريره قلنا نديكوفريو هذه الحريره مع البريوات، هما يسميو البريوات ماشي البوراك. c'est كيما البوراك تاعنا محشي ساعات ب viande hachée، fromage. هنا عم دايرين خمسة، واحدة viande hachée، واحدة فرماج، واحدة فيها les légumes. صراحة نفحت لي عليها، قلت pourquoi pas خلي نجربوها وندوقها. الحريرة صراحة بنينة ما عليهاش، فيها العدس، يجي فيها شوي دويدة، شوي légumes، donc مخلطة soupe سخونة surtout مع البرد هدايا ما عليهاش، نقدروا نقولوا 5 sur 5. مع تحسيها مع شوية بوراك وتكملها بهذيك الشباكية، صراحة تستاهل. كلش سقام في les environs تاع 20 euros à peu près واحد 200 درهم مع كاس جوية هذاك اللي قاعدين نشوفوا فيه. صراحة تعتبر غالية، ولكن كما قلت لكم spot touristique. رجعت المنطقة تاع ال fan zone بعد ما تغديت، شوف أجواء عشية وقرب الوقت تاع الماتش قريب مع وقت المغرب. حبيت نقول لكم الأجواء باعتبار كما قلت لكم حنا الجيه تاعنا spécialement باش نشوفوا الكان، donc لازم تشوفوا الأجواء من A ل Z. Donc كما قاعدين نشوفوا رجعت العشية لقيت الأمور c'est bon تعدت، les écrans شعلوا، الناس بدات تجي، كملوا les travaux. هنا كما قاعدين تشوفوا stands هذوما كل stand مكتوب فيه واش يبيع، وفيهم ال fast تقدر تقول snacks و fast food en général، معناها كي تحب تاكل تاكل. ولكن juste une petite parenthèse، les prix شوية غاليين كيما على بالكم تكون هذوما التظاهرات، les prix راح يكونوا شوية غاليين par rapport على انك تشري من برا. Donc دير في حسابك الا راك حاب تيكونوميزي ما تشريش من هنا، parce que كلشي حتلقاه fois deux fois trois dans certains cas، باش ديروا في بالكم برك هاد الفكرة. Sinon الاجواء صراحة مليحة بزاف خاوتي، surtout الناس اللي soit ما قدرتش تشري البيي ولا راهي عايشه في ville وين ما كانش les matchs، كيما هنا الماتش الافتتاح صاري في الرباط وحنا رانا في مراكش، والناس لهنا يقدروا يجيو لهذه المناطق تاع ال fan zone يتمتعوا بنفس الاجواء اللي كاينين في الستاد، ambiance، غنى، دربيك، شطيح، دربوات، صراحة une belle expérience. Donc تفرجنا الماتش في هذيك المنطقة تاع ال fan zone، بارطاجيت plus de vidéos تلقاهم في les réseaux sociaux تاعي، انستغرام وتيك توك. لا ماراكش abonné ادخل abonné، c'est le même nom تاع la chaîne تاعي تاع اليوتيوب، باش تشوف les vidéos اللي فيهم plus d'informations، plus de détails. حنا درك رانا في ال jour 2 من séjour تاعنا في ولا بالاحرى ال jour 3 من séjour تاعنا في مدينة مراكش. Donc رانا يوم بعد من la vidéo اللي شفتوها قبل، وقلت نزيد نكمل نصور لكم شوية نبذات من الشوارع تاع مراكش، وهاد surtout هاد côté اللي ما صورتوش في ال journée اللي فاتت. هاد côté شوية بالنسبة لي حسيتو le côté vitrine entre parenthèses، فيه les hôtels، les palaces، بلايص de luxe، يعني تقدر تقول côté luxe من مراكش، ماشي مراكش المدينة القديمة اللي صورت لكم في الفيديو الاول، وين كاين زناقي، وين كاين l'architecture القديمة et cetera. لهنا c'est شوية شوارع كبار، الدنيا خضراء، les palaces و les hôtels à droite à gauche. قلت لازمنا نغطيوها aussi، بعدين حنا فيزيتين la ville، pourquoi pas نديرو une petite vidéo باش نصوروا l'ambiance اللي كاينه كاملة في مدينة مراكش. كيما قلت لكم باعتبارها vitrine modernité، la pause café نبدلها على pause café اللي درناها في la vidéo الاولى، وبالتالي كانت لهنا في هذا بول معروف عندهم بزاف في المغرب، عندهم بزاف فروع. درنا petit café، تفرجنا شوية لقطات من الماتش et après قلنا نتوكلوا على ربي. لهنا قاعد ندوموندي في moto، لهنا الناس les locaux يستعملوا application باش يتنقلوا بها، وعندك فيها la possibilité انك دوموندي moto taxi، مش غير تاكسي معناها voiture. قلت c'est une belle expérience في مراكش انك تركب في moto، alors خلينا نعيشوها ensemble. حبيت نروح نديبلاسي، كومونديت ال moto، جا خونا ودانا في هاد اللقطات اللي حتشوفوهم في هاد la vidéo. شوف عاد قول له رجعنا للمدينة القديمة والزنيقات اللي أنا نحبهم، باعتبار واحد عايش في l'Europe خاوتي نحبوا ونتوحشوا هذوما l'ambiance تاع الزناقي والحياة العشوائية entre parenthèses اللي كبرنا عليها وشفناها. يعني انت تجي لنا تحس بهذيك la nostalgie، شعور exceptionnel ما يقدرش يعرفه غير واحد اللي déjà جربه. Donc رجعنا للبوزا كالعادة، كملت لهنايا la journée تاعي، وغدوه من الصباح توكلنا على ربي ورحنا للرباط باش نشوفوا l'équipe nationale. وكانت هذه هي la vidéo تاعنا في مدينة مراكش، درنا لكم تغطيه خفيفة ظريفة، نعتنا لكم شوية l'ambiance اللي كاينه في la ville. حبيت ندير لكم هاد la vidéo شوية spontanée، نعطيكم quelques informations باش تديو idée على ال coût de vie، الكرا، الماكلة et cetera، وتشوفوا à peu près l'ambiance اللي كاينه في مدينة مراكش وش هو الجانب اللي داروه aussi فيما يخص ال Coupe d'Afrique. تهلاو خاوتي ونشوفكم في vidéo prochaine ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.